زي هيك. السود الاسود اول اشي، السود ولا البيض؟ الاسود. بحط نقطة، ما بدي كتير. طبعا انا بقدر اجمعه زي ما كان، بس انا ضميري ما بيملي علي اني اجمعه زي ما كان. ما دام انا لقيت في مشكلة بجوا الجهاز، ما بصير اني اجمع على نفس المشكلة، لا، لازم احل المشكلة. فبكل بساطة بلزق هدول التنتين. شو حياخذوا مني؟ شوية لزق، شوية مصاري، شوية وقت، ما عندي مشكلة. بس المهم ان الزبون لما يرجع له الجهاز يرجع له بحالة الوكالة. تمام. طبعا هدول بنشفوا بسرعة، فعلى طول بدي هلا اخلط واثبت. طبعا مهم جدا اني اخلط كتير كويس، كتير كويس. هلا احنا اللي بيميزنا بالشغل انه احنا بنعطي الجهاز